شباب، اليوم بدنا نسوي صفيحة لحمة. يعني هاي من أفضل الشغلات اللي بتحبها زوجتي. أنا باكلها بس مش من الشغلات كتير بتوحم عليها زي ما بقولوا. اللحمة اللي بنجيبها فيها دهن تقريبا 25%، فمش مضطر تحط فيها ولا زيت ولا زيتون ولا إشي. تحطها زي ما هي على النار، تطبخ كله منها بيطلع الدهن، فممتازة. زدت عليها شوية ملح وشوية سبع بهارات، واخر اشي بتحط فيها كمان فلفل وبتحركها. واذا بدك تزيد عليها اي اشي تاني زيد، بس احنا يعني هذا هو المكساج اللي احنا بنحبه بهاي اللحمة. حرك حرك حرك، اطبخ اطبخ اطبخ. احنا بنحب نطبخ اللحمة قبل ما نحطها على الصفيحة، مشان لما نحطها بالفرن ما بنحطهاش كتير طويل، بس عشان تطبخ العجنة نفسها. بنستعمل دبس رمان، وهون مرتي بدها تأكد دبس رمان مش عصير رمان، ما تلخبط بين عصير رمان فيه سكر مش صحي ودبس رمان اللي كله صحي. بعدين بتحط لك شوية لبن وصنوبر. في ناس بيحبوا يحطوا صنوبر أكتر من هذا، لأنه يعني يا دوب تقدر تشوف الصنوبر. بس كل واحد ووضعه الاقتصادي طبعا. هون بدنا نسوي العجنة القطنية. قطن قطن. آه، زي دايما فيها الطحين، فيها الخميرة، فيها الملح، بيكنج باودر. زدت كمان واحدة بيكنج باودر. بتخلطه وهو ناشف، بعدين بتحط عليه شوية لبن وبتبلش تخلط فيه. زيد مية زي ما بتحتاج، زيد زيت زيتون زي ما بتحتاج. خلي الزيتون يكون أصلي يا شباب، انتوا عارفين عن ايش عم بحكي. بعدين بتغطيها وتريحها، تحطها تقريبا 37 درجة بالفرن. مش ضروري يكون عندك بريد بروف، هذا زي دائما بنحكي في الموضوع. كب السيران هذا بالزبالة، بلش افردها وريحها اكثر. اقسمها على الاحجام اللي بدك اياه. هون احنا بنقسمها لارباع، وكل ربع بنقسمه كمان لاثمان. بنبلش نسوي الدوائر تبعونا. بعد ما تخلص هذول قديش هم؟ 4 8 32 دائرة. يعني معقول هذا نطلع عليهم 32 دائرة بنعملها؟ معقول؟ معقول كل مرة تطلعوا عليها عشان لحتى تتعلموا كيف تسوي هاي الشغلات. بعد ما تسويها بتريحها. هاي شايف حطينا عليها، هاي المرة تربينا حطينا عليها قطن، شوية قماش. بعدين تبلش تفردها للحجم اللي بدك اياه. احنا بنحب نسويهم تقدر تاكلهم بلقمتين، بالنسبة إلي. طبعا مرتي يمكن تاكله ب 15 لقمة، زي بيتزا بالنسبة لها. بلش تفرد فيه وتفرد فيه. حاطين احنا زيت زيتون بدل الطحين، بس بدك تستعمل الطحين. شوف المرق، انت شوف المرق. مش عارف هو هذا يعني مرق ولا نكاشة اسنان. بعدين بلش تحط الوصفة اللحمة اللي فيها الصنوبر واللبن، تفردها لحتى تغطي معظم المساحة الخارجية من فوق. شوف ماسك، يعني انا هلا يعني انا ما بحب الصفيحة صراحة، بس شوف ما احلاها. حطه بالفرن 440 درجة اللي هي 225 تقريبا، وصحتين يا شباب.